انا غادي نقرا عليك باش نبقاو حتى حنايا، غنقرا ما جاء في قصاصه الموقع ديال الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، وكيفاش هضرات على الفوز ديال الفريق الوطني المغربي. صبرتي معايا فخر الدين، انا بغيت ناخذ انا هاد الطريقة هذه باش ما نزيد حتى شي حاجة من عندي. غادي ندخل le site ديال la fédération، داكشي اللي كتبو هو اللي غادي نقرا. غير اصبروا معنا الاصدقاء، ما تقلقوش. وبالمناسبة واحد القضية بعيدة على كره القدم فخر الدين، ما دمنا نعيش في شهر اكتوبر والاشقاء المصريين كيهضروا على انتصار السادس من اكتوبر والحرب ديال 73، ما فيها باس اننا نترحموا على كل جندي مغربي وكل عسكري مغربي سالت دماؤه في الاراضي السورية دفاعا على الاراضي العربيه. كون عندي la liste والله العظيم تنقراها كاملين ديال هذوك الشهداء اللي محطوط لهم تما واحد النصب. واخص بالذكر هنايا السميات اللي معروفه، الجنرال عبد السلام الصفريوي وكذلك العقيد العلام. هادو اسماء اللي يقدر العقيد العلام الناس كيعرفوا غير سميت الملعب اللي في سيدي قاسم، ولكن اشنو اللي دار وشنو ما حققوا هاد الناس وناس اخرين عاوتاني، فالله يرحمهم ويوسع عليهم في هاد النهار. هادو هما هذه الوطنية فخر الدين. ايوا صافي بلا ما ياك الوطنية اللي بغى يهضر عليها هو هاد الناس، مرة مرة الواحد يتفكرهم عاوتاني في اي سياق. على اين فاز المنتخب الوطني المغربي لكرة القدم على منتخب الكونغو برازافيل بنتيجة 1-0 في اللقاء الذي احتضنه المجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله بالرباط برسم الجولة الأخيرة من تصفيات كأس العالم 2026. سجل هدف الفوز للفريق الوطني المغربي اللاعب يوسف النصيري في الجولة الثانية، وبذلك ينهي المنتخب الوطني المغربي هذه التصفيات متصدرا برصيد 24 نقطة، متبوعا بمنتخب النيجر وباقي المنتخبات. وبعد هذا الانتصار يواصل المنتخب الوطني سلسلة انتصاره بوصوله إلى الرقم القياسي العالمي في عدد الانتصارات المتتالية، حيث حقق يوم أمس 16 انتصارا في كل المنافسات والمباريات التي خاضها. كابتن فخر الدين رجحي، كيف تابعت مباراة يوم أمس وما هو رأيك بخصوص المنتخب الوطني المغربي؟ لا، هو واحد القضية منير، هاد الاحصائيات وهذا الشيء اللي كتقول بحال داكشي ديال France Football. انا قريت. عرفت. بلاغ. عرفت، قريتي البلاغ. انا كنظن بانه يمكن اللي كينتظر الشعب المغربي ولا الجمهور المغربي من هذه المباريات اللي كتجرى في مولاي عبد الله، واللي هي ماشي حديثه العهد منذ تقريبا مده من بعد المباراة الودية ضد البحرين، واللي الكل تابعها وشافها كيفاش دازت. كان كينتظر اليوم منتخب الكونغو البارح، ولكن كان عارفين بانه منتخب الكونغو موني غادي يلعب تقريبا بنفس الطريقة اللي لعب بها البحرين، ولا حتى دوك المنتخبات اللي جات لعبات معنا كتشكل لك واحد الحائط دفاعي ولا جوج وكتلعب على les contres. les contres. هادو دابا حتى les contres ما كاينينش. دابا المشكلة اللي كاينه هو كتلعب مع واحد المنتخبات اللي انا بالنسبة ليا ما كاين حتى شي حاجه. واش انت سولتيني وانا بغيت نسولك انت والناس اللي غادي تيصنتوا لينا، واش انت ملي كتكون كتفرج واش يعني كتسنى انت المفاجاه؟ لا. واش كتسنى المنتخب اللي لعب معاه بحال دابا الكونغو البارح، واش انت كنتي كتسنى لان غادي تسجل عليك؟ اشنو هو اللي كنتي كتسنى نتايا؟ نسجل. غتسجل. والطريقة ديال اللعب. قيد معاك، خذ قلم. هو. وقيد شحال ديال les attaquants اللي كنتوفروا عليهم دابا حاليا، اللي غادي دير إيغامان وغادي دير الكعبي. إيغامان. دير نصيري، دير العيناوي، دير الزلزولي. لا، العيناوي لا. دير صنتي انا نعطيك بالبعض غنشرح لك. سير، ماشي يلا. العيناوي لا منير، الله يرضي عليك. انا من عطيتك سميه خذها. دابا انت بلاتي. خذها وغادي نعطيك سمية. باش نشوف واش فهمت. تقول لي اللعابه اللي ممكن يشاركوا في الهجوم. oui، ماشي هكا. انا عطيتك، انا الزلزولي. كعبي. دياز. دياز. زلزولي. البارح الصابر سميتو سيباري. سيباري. زيد. لولي، بن صغير. بن صغير. بن صغير. تقريبا شحال دابا تما عندك؟ ودابا راه 7. زيد عليهم حكيمي. حكيمي هي كيشارك 8. في l'attaque. زيد. الا خديتي هاد اللعابه كاملين بلا les remplaçants هادشي. ما عليناش، انا دابا خليك غير في هادشي اللي عطيتك انا دابا. واخ. شحال من محاولة خصها تكون؟ بزاف. وشحال من هدف خص يكون بالطريقة اللي سجل البارح النصيري البارح؟ سؤال محرج، عفيني من الجواب. دابا انت في la possession de balle، انت ديما غتكون عندك la possession de balle. الا شتي l'action اللي دار البارح حكيمي واللي دار منها اكثر بزاف، خاص normalement après 5 10 minutes un but ولا occasion. ولكن لا، ولكن تمشي بهذه الطريقة اللي قلت لك عليها، حيت une fois كتخترق ال côté droit ولا الدفاع، كتوصل كتدخل وسط ال carré 18 متر، كيجيو لعابه من اللي جاي. علاش انا عطيتك هاد الاسماء؟ شكون اللي كيجي من الوراء؟ حكيمي. لا، حكيمي راه كيدير centrage. شكون اللي كيجي من الوراء ملي كتكون الكره في ال carré 18 متر، من غير الكعبيه، من غير النصيري اللي غيكونوا متواجدين؟ شكون اللي جاي من موراك؟ راه جاي دياز، جاي جاي زلزولي من الجهة الاخرى، جاي بن الصغير من ال milieu هو. شوف هاد المحاولات، علاش انا بغيت نهضر معاك، عطيتك غير هاد اللقطة ديال الهدف باش ما نطولش معاك في سميتو وباش باش نخليو الاراء الناس. نخليو الاراء الناس، وثم ما à chaque fois ولينا كنتكلموا يمكن انا سمعتكم دابا كتهضروا، قالت لك ايمان هضرناها في ال off، انا لاعبين ما إيه في ال off، عرفت اللي ما هذا ما عرفتش انا كيفاش. ما هذه اول مرة كنسمعها داخل، يعني ولينا عندنا واحد المنتخب وطني بحال كتقول نسد عليه في واحد البلاصة. وهضر عليه غزوين. وانت دخل سوق راسك. ونحلوا الباب، اللي معانا يجي معانا. هذه هذيك اللي كانوا كيلعبوا الدراري الصغار، اللي منا يجي منا واللي منهم يمشي منهم. وراه هذا هو العنوان اللي خصو يتعطى، هو هذا: اللي منا يجي منا واللي منهم يمشي منهم. alors que حنا كنا مغاربه، واي واحد كيقول شي حاجه، انا قلت لك ذاك النهار، راه تيقولها بصدق على شي حاجة كيشوفها، ما فيها باس، ما كاين حتى شي مشكل، فهمتي؟ انا علاش عطيتك دابا، انا منين نعطيك هاد الاسماء؟ d'ailleurs هادو كلهم des joueurs اللي كيلعبوا في اوروبا، في الفرق ديالهم ومشكلين، يعني كيف كنقولوا حنا من الركائز الاساسية عند الفرق ديالهم. ولكن مع كامل الاسف occasion وحده مع واحد المنتخب اللي كنظن بانه ما كاينش شي حاجة تتنبأ لك بانه يقدر في اي لحظة يخلق لك مشكل. ودابا كاينين هادو من احسن اللاعبين، افخر الدين، اللي كاينين في l'Europe مثلا. دابا السؤال هنا، المشكل فين؟ واش طولتي في هذا الموضوع؟ لا، ودابا انا طرحت سؤال، الله يجازيك بخير. غير رايك، حيت غادي يقول لك الناس عاوتاني قاطعتيها وحبستيها. لا لا لا، انا عطيتها السؤال. دابا كاينين des joueurs les parmi les meilleurs joueurs اللي كاينين au monde، كنتكلموا على حكيمي، كنتكلموا على لا، يمكن دياز le seul اللي باقي ناقصينو، باقي واخا quoique la campagne ما عندوش مباريات في رجليه كثيره، ولكن ça n'empêche pas بانه دراري اللي صراحة les occasions اللي خصهم يكونوا nettes. ونزيدك واحد، ça n'empêche pas هذه اللي كتقول ان الحل ديما عند حكيمي. ودابا المشكلة ديال حكيمي، انت كتفرج، انت كمنتخب كتفرج بمدرب ديالو داك الشيء. راه داروا لنا المصريين. le jour J ملي غادي نجيو، عقلتي اش داروا؟ سدوا. فين داروا لنا؟ في la droite. فين؟ امتى؟ فين كنا، فين مشاركين ديك الساعه؟ في Coupe d'Afrique. في Coupe d'Afrique. مشاو لينا ديك البلاصه. غلقوا لك المفاتيح وقال لك يلا سير. راه دابا هذا هو المشكل، غادي تولي خصك un plan B. انا كنقول les occasions بحال هذه اللي دار هو مسكين ومشى ودار هكا، راه خص يكونوا منا في première mi-temps 15 و deuxième mi-temps 15، هي 30. وعندك واحد ال circuit اخر مثلا غير la droite يكون في la gauche. مشيت وكتمشي دابا à chaque fois tirs de loin. voilà، خص يكون عندك milieu terrain اللي كيعطي des passes من ال milieu كيمشيو décisives عند l'attaquant، يعطيها لك منك le but. بزاف ديال الحوايج خاصك تنويع، ولا ما نوعتيش منير كيما قال هو نيت ركراكي وقال لهم راه حنا ديما، راه بالعكس، دابا راه ce sont des matchs اللي تلعبوا بطرق ديالهم خاصه، ولكن النهار اللي غادي تدخل نهار العرس وفي هذاك الضغط اللي غادي تعيشوا داك الشيء ومنتخبات. هاد الاخرى اللي قلتي راه شحال من واحد كنتناقش معاه فيها وما مازال ما شمناش. راه واحد la pression تما غادي تعيش، غير يعيش، واش اللعابه غادي راه كاين اللي فين ما يشد الكره غادي يطلق passe خايب. وحاجه اخرى، وحتى ديك المنتخبات اللي غتجيك هي اللي تكاليفات. ما بقاش جاي كل شيء. اخر هذا هما الكوت ديفوار وهما les Sénégalais، او ما كلشي دابا. ودابا شوف اللي معاك في ال groupe بعدا هما الاولين. voilà، لا، كنقول لك منير انا جزر القمر، مالي، زامبيا. شوف منير، غادي شوف ما غاديش يكون ماتشات ما غيكونوا ساهلين، وهذه راه شي حاجة غيكونوا عارفين اللاعبين وعارفين المدرب. طولنا.